அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹு. வாராந்த திக்ர் சலவாத் ராத்திப் நிகழ்வு இடம்பெறுகிறது. முக்கியமான ஒரு அறிவித்தல், சமீபத்தில் நம்முடைய அமைப்பினால் குர்ஆன் மദ്രஸா மாணவர்களுக்காக தஜ்வீது குர்ஆன் பிரதிகள் வழங்கி வைக்கப்பட்டது. இதற்காக உதவி ஒத்தாசைகள் செய்த சகல சகோதர சகோதரிகளுக்கும், அதேபோன்று யார் யாருக்காக அவர்கள் நீயத்து வைத்து இவைகளை எங்களுக்கு வழங்கினார்களோ அவர்களுக்காகவும் இன்றைய நாளுடைய சகல நன்மைகளும் ஓதி சமர்ப்பிக்கப்படும் என்பதை அறிய தருகின்றோம். அனைவரும் அந்த எண்ணங்களோடு ஓதிக்கொள்ளுமாறு கேட்டுக்கொள்கிறோம். إلى حضرة النبي المصطفى والرسول المجتبى والحبيب المقتفى سيدنا حبيبنا شفيعنا مولانا محمد المرتضى صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته وأزواجه وأصحابه وتابعين وتابعي تابعين وأئمة المسلمين، ثم إلى روح سيدنا قطب الأقطاب فرد الأحباب بيران نبي دستگی شیخ محی الدین عبد القادر الجیلانی قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا قطب الهند غريبين واسطاء رسول خواجہ معین الدین چشتی قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا قطب المجيد شاه الحمید سید عبد القادر ناهور المانی کپوری قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا سلطان العارفین سید احمد الکبیر رفاعی قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا شيخنا شاه النقشبند محمد بهاءالدین قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا القطب الأكبر أبو الحسن علي بن الشاذلي قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا شيخنا أبي العباس بليا بن ملكان خضر عليه الصلاة والسلام، ثم إلى روح سيدنا نبينا إلياس عليه الصلاة والسلام، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا قطب سيلان شيخ عثمان ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا قطبنا أشرف ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا وشيخنا شيخ إسماعيل ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا نينا محمد عليهم بابا ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا عبد القادر قتل بابا ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا شيخنا بيصاحب ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا تسبيح مولانا قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا بابا كوفي ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا شيخنا ميرا مقام شهاب الدين ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا وشيخنا شيخ محمد ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا وشيخنا طوان سنگولان ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا وشيخنا شيخ بدر الدين ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا زين العابدين ولي الله قدس الله سره العظیم، سيدنا وشيخنا عبد المطلب ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا محمد قاسم ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا شيخنا حسن بن عثمان المخدومي قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا محمد حسين ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا أولياء مولى الشيخ محمد مولى ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا سيد عبد الرحمن ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا رجب القادري قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا وشيخنا عناية الله ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا شيخنا فقير محيد ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا وشيخنا قطبنا خان صاحب ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا شيخنا داود مولانا قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا شيخنا طه مولانا قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا شيخنا بخاري مولانا قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا شيخنا خليل مولانا قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا شيخنا فليل مولانا قدس الله سره العظیم، ثم إلى روح سيدنا وشيخنا صاحب مولانا قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا شيخنا محمد إسماعيل بغدادي قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا شيخنا براقدي ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا شيخنا اسكول ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا شيخنا أبو الحسن جستي صدقور ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا شيخنا جوهر شاه جستي قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا وشيخنا عبد الواحد مولانا قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا وشيخنا زي مولانا قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا شيخنا قلندر ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم إلى سيدنا شيخنا سكندر ولي الله قدس الله سره العظیم، ثم
العزيز سيدنا شيخنا شيخ سكندر ولي الله قدس قدس الله الله سره العزيز إلى سيدنا وشيخنا محمد إسماعيل صوفي قدس الله سره العزيز إلى سيدنا شيخنا قطب الأقدام عبد القادر الحيدرآبادي قدس الله سره العزيز ثم إلى سيدنا شيخنا محمد صوفي قدس الله سره العزيز ثم إلى سيدنا وشيخنا جلال الدين قطب الله قدس الله سره العزيز إلى سيدنا وشيخنا عبد الرحمن ولي الله قدس الله سره العزيز إلى سيدنا وشيخنا عبد الله الأيدروس الأدني قدس الله سره العزيز ثم إلى سيدنا وشيخنا مرشدنا مربنا قرة عيننا ثمرة فؤادنا السيد حلاج المنصوري قدس الله سره العزيز اللهم ارحم سيدنا وشيخنا عبد المجيد الصوفي قدس الله سره العزيز. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله العظيم. جددوا إيمانكم ونبروا قلوبكم بأفضل الذكر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا
إله إلا الله لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله حقا وصدقا لا إله إلا الله محمد رسول الله حقا وصدقا لا إله إلا الله محمد رسول الله صادقا مصدقا لا إله إلا الله محمد رسول الله صادقا ومصدقا لا إله إلا الله محمد رسول الله خالصا ومخلصا لا إله إلا الله محمد رسول الله خالصا ومخلصا الله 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 هو حق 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 هو حق
يا هو يا من هو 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 يا هو يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا رب صل على النبي محمد يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا رب صل على النبي محمد يا من يرى ما في الضمير ما يسمع أنت المعد لكل ما يتبقى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا رب صل على النبي محمد يرجى للشدائد كلها يا من إليه المشتكى والمفزع يا ربنا يا ربنا يا ربنا
يا ربي صل على النبي محمد خزائن ملكه في قولكم أمنا فإن الخير عندك أجمع يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد ما لي سوى قرعي لبابك حيلة فلئن رددت فأي باب نقرأ يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد سوى فقيري إليك وسيلة بالافتقار إليك فقري يدفع يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد ومن الذي يدعو ويهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد كان لا يرجوك إلا محسنا فالمذنب العاصي إلى من يرجع يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد عشا لجودك أن تقنط عاصيا فالفضل أجزل والمواهب أوسع يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد إذا اللي قد وافيت بابك عالما أن التذلل عند بابك ينفع يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد وجعلت معتمدي عليك توكلا وبسطتك في صائلا نتلرعا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد بحق من أحببته وبعثته وجبت دعوة من به يتشفع يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد اجعل لنا من كل ضيق مخرجا والتب بنا يا من إليه المرجع يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد الصلاة على النبي وآله خير الخلائق شافع ومشفع يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت
أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين يا هو يا من لا إله إلا هو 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 أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول والله أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو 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 حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حق لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حق لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حق لا إله إلا الله يا محيي الدين أحيي قلبي بنور معرفتك أبدا كما تحيي الدين يا محيي الدين أحيي قلبي بنور معرفتك أبدا كما تحيي الدين يا محيي الدين أحيي قلبي بنور معرفتك أبدا كما تحيي الدين يا محيي الدين أحيي قلبي بنور معرفتك أبدا كما تحيي الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم بحب سيدنا محمد نارا لبدر الهدى متما اللهم صل على محمد
محمد يا ربي صل عليه وسلم يحن إلى محمد ما زال في وله متيا اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم حبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم المحب إلى محمد الله ثم به تعالى اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم حشر شفيعنا محمد منجي الخلائق من جهنم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم سيدنا محمد أم القرى بلدا مع الله اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم مدفن سيدنا محمد طيب القرى بلدا مفخر اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يدج زمن محمد حتى اشتقت قدما تبرا اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ودنا محمد مولاه سلمه وكلا اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم أدعوك أحمد يا محمد يا سيد الرسل المقدم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم إلى الله يا محمد يوم القيامة لعنحا اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم الشفاعة من محمد لكنت وارتكب المحرم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ومن جانا محمد يوم الهضان به نحشى اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ونرجى به محمد والحق بين إن تكلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا سماء سما محمد جبريل قال له تقدم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم والدين أظهره محمد والكفر أبطله فهدى اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم سيدنا محمد جيب وستون من معوفا اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صلى الله على محمد والآل وصحبه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم நமக்காக குர்ஆன் பிரதிகளை தந்தவர்களுக்காக மீண்டும் யாசீன் ஓதப்படுகிறது. அனைவரும் இணைந்து ஓதிக்கொள்ளுமாறு கேட்டுக்கொள்கிறோம். إلى حضرة النبي المصطفى والرسول المجتبى والحبيب المقتبى سيدنا محمد المرتضى صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والعلماء والشهداء والصديقين والصالحين خاصة إلى أرواح جميع من نبيناهم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناق
أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء حصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثل أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أي ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسلك أجر وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بالضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ له ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقهم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو شاء الله أطعما إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما بعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على عينيهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق فلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر قرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم منها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محذرون فلا يحزن قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا آمين يا كريم يا رحيم يا الله آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه آمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها يا رب العالمين آمين اللهم نبر قلوبنا وطهر صدورنا وزكي نفوسنا برحمتك الواسعة آمين اللهم ربنا تمم نياتنا يا أرحم الراحمين آمين اللهم طول حياتنا وعمرنا بالأعمال الصالحات آمين ووسع رزقنا بالحلال والطيبات آمين أوصل اللهم صواب ما قرنا هذه هدية واصلة ورحمة نازلة آمين شاملة تحفة كاملة آمين إلى ذات روح نبينا سيدنا مولانا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه ثم إلى أرواح أهل بيته وأزواجه وصحابه والتابعين وتابعين وأئمة المسلمين آمين والمشايخ كلهم أجمعين آمين اللهم ثم إلى أرواح جميع من نبيناهم آمين اللهم اغفر لهم وارحمهم آمين اللهم اغفر لهم وارحمهم آمين اللهم اغفر لهم وارحمهم آمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين நாயனே யா அல்லாஹ் எம் குற்றங்குறைகளை மன்னிப்பாயாக ஆமீன் தாய் தந்தையருடைய குற்றங்குறைகளை மன்னிப்பாயாக ஆமீன் ரஜபையும் ஷஅபானையும் அடைந்தது போல எங்களுக்கு ரமலானை அடைகிற பாக்கியத்தை தந்தர புரிவாயாக ஆமீன் நாயனே யா அல்லாஹ் எங்களுடைய வேண்டுகோளை ஏற்று எங்களுக்காக இந்த அல் குர்ஆன் பிரதிகளை தந்திருக்கின்ற சகல சகோதர சகோதரிகளுடைய குற்றங்குறைகளை மன்னிப்பாயாக ஆமீன் யார் யாருக்காக அவர்கள் எண்ணங்கள் கொண்டு எங்களுக்கு இந்த பிரதிகளை தந்தார்கள் அவர்கள் அத்துணை பேருடைய மண்ணறைகளையும் ஒளிமயமானதாக சுவனத்து பூங்காவாக விசாலமானதாக ஆக்கியல் புரிவாயாக ஆமீன் நாயனே யா அல்லாஹ் இந்த குர்ஆன் பிரதிகளுக்காக செய்யப்பட்ட தான தர்மங்களின் பொருட்டினாலும் குர்ஆனில் இருக்கின்ற ஒவ்வொரு அச்சரங்களின் பொருட்டினாலும் ஓதப்படுகின்ற காலமெல்லாம் யா அல்லாஹ் இவைகளை கொண்டு எங்கள் அனைவருக்கு நன்மைகளை தந்தருள் புரிவாயாக நாயனே யா அல்லாஹ் யார் யாரெல்லாம் எங்களுக்கு இந்த உதவி ஒத்தாசைகளை செய்தார்களோ அவர்களுடைய ஹலாலான ஹாஜத்துக்களை நிறைவேற்றுவாயாக நாயனே யா அல்லாஹ் அவர்களுக்கு ஏற்பட்டிருக்கின்ற கஷ்டங்கள் நஷ்டங்கள் துன்பங்கள் துயரங்கள் வேலாய் முசீபத்துக்கள் ஆபத்துக்கள் நோய் நொம்பலங்கள் அத்தனை விட்டும் எங்களை பாதுகாப்பாயாக நாயனே யா அல்லாஹ் யார் யாரெல்லாம் மறைந்தோருக்காக இந்த குர்ஆன்கள் எங்களுக்கு சதகாவாக வழங்கப்பட்டதோ அதற்கான உதவிகள் வழங்கப்பட்டதோ அத்துணை பேருடைய மன்னரைக்கும் யா அல்லாஹ் அவர்களுடைய ஆத்மாக்களின் பக்கம் இந்த நன்மைகளை சேர்த்தர புரிவாயாக நபிகள் நாயகம் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லமுடைய ஷஃபாஅத்துக்கு சொந்தமானவர்களாய் எங்கள் அனைவரையும் ஆக்குவாயாக ஒவ்வொரு அல் குர்ஆன் பிரதியும் எங்களுக்கு ஷஃபாஅத் செய்யக்கூடியதாக எங்களை ஆக்கியருள் புரிவாயாக நாயனே யா அல்லாஹ் அல் குர்ஆன் இந்த உலகத்திலே ஓதப்பட்டு கொண்டிருக்கும் காலமெல்லாம் அவைகளுடைய அச்சரங்களின் பொருட்டினாலும் அதனுடைய நுக்தாக்களின் பொருட்டினாலும் யா அல்லாஹ் ஓதுகின்ற சாலிஹான மக்களுடைய பொருட்டினாலும் யா அல்லாஹ் எங்களுடைய பாவ குற்றங்களை மன்னித்து எங்களுக்கு ரஹ்மத்து செய்வாயாக எங்களுடைய கஷ்ட நஷ்டங்களை நீக்கி வைப்பாயாக எங்களுடைய சக்கராத்திலே லா இலாஹ இல்லல்லாஹ் முஹம்மதுர் ரசூலுல்லாஹி ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் என்கின்ற திருக்கலிமாவை எங்களுக்கு மொழியக்கூடிய பாக்கியத்தை தருவாயாக நாயனே யா அல்லாஹ் இந்த குர்ஆன் பிரதியில் தந்த சகோதர சகோதரிகளுக்கும் எங்களுக்கும் எங்களுடைய தொழில்களிலே பரக்கத்தை செய்வாயாக குடும்ப வாழ்க்கையிலே பரக்கத்தை செய்வாயாக மனைவி மக்கள் பிள்ளை ஊட்டிகளிலே பரக்கத்தை செய்வாயாக நாயனே யா அல்லாஹ் நோயற்ற வாழ்வையும் குறைவற்ற செல்வத்தையும் தேக ஆரோக்கியத்தையும் ஈமானிய பலத்தோடையும் அனைவருக்கும் தந்தல் புரிவாயாக நாயனே யா அல்லாஹ் எங்களுடைய பிரார்த்தனையை கபூல் செய்தல் புரிவாயாக ஸல்லல்லாஹு தஆலா வஸல்லம் அலா சய்யிதினா முஹம்மதின் வ ஆலிஹி வஸல்லம் சுப்ஹான ரப்பிக ரப்பில் இஸ்ஸத்தி அம்மா யசிஃபூன் வ ஸலாமுல் முர்ஸலீன் அல்ஹம்துலில்லாஹி ரப்பில் ஆலமீன் யா நபி ஸலாம்
سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم يا نبي سلام عليكم يا صديق سلام عليكم يا عمر سلام عليكم يا عثمان سلام عليكم يا علي سلام عليكم يا حسن سلام عليكم يا حسين سلام عليكم فاطمة سلام عليكم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم